بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده يا جماعه هنتكلم عن موضوع مهم جدا اللي هو الكربيراتير الخاص بموتور رش الضغط. دي يعتبر يا جماعه احد اسباب تعطل الموتور، دايما موتور رش الضغط اللي هو الكربيراتير اللي انتوا شايفينه ده يا جماعه. ليه يا جماعه؟ دايما لان طبعا الموتور ده شوط واحد، 2 شوط اقصد، مش 4 شوط، فدايما في خليط بنزين على زيت، فالزيت لو زاد في البنزين يخش على البكات اللي جوه في الكربيراتير ده يقفلها، وبالتالي الموتور مش هيسحب معانا، فبالتالي الموتور مش هيدور. النهارده يا جماعه هنتعلم ازاي نفك الكربيراتير وازاي ننضفه من جوه. بصوا يا جماعه، ادي الكربيراتير اهوت. هنا الدخول بتاع البنزين، خرطوم هنا صغير بيخش هنا، وهنا الراجع بتاع البنزين، وهنا ده الرجلاش بتاع الهواء، ظبطة الهواء بتاعت الكربيراتير بتاعي. وهنا بصوا يا جماعه، هنا الجزء اللي بيعلي ويوطي بيزود خليط البنزين مع الهواء اللي داخل الموتور عن طريق ان هو بيبقى فيه هنا تيش، وبزود السرعه يخش من هنا ويزود معايا السرعه. بصوا يا جماعه ازاي هنفك. اول حاجه هنفك الاربع مسامير دول اهمت. بصوا نتعلم ازاي ننظف الكربيراتير لو في رواسب او في اي حاجه. اهوت بصوا فكينا اهوت. بصوا دي على جنب، فكينا يا جماعه اهوت قطع اهو. نجيب البنزين ننضفها. دي طبعا يا جماعه اللي هي العوامل بتاعت البنزين اللي بتدخل عن طريق السوسته دي. البك ده مهم جدا ان هو ننضفه جوه. الفتحه ديت اللي هي بتاعت السحب مهمه قوي ان هي تنضف. تمام. تمام. نبدأ نجمع. نضف خالص. نبدأ ان احنا نجمع معانا. بصوا الجزء ده اهوت، جمعنا. نيجي نجمعها مع الجزء ده، الفتحات دي مع المسمار ده اهوت. وبعدين نبدأ نجمع بمفك الصليبة. نبدأ يا جماعة نركب الكربيراتير ونجربه. الكربيراتير اهوت هنبدأ نجمعه. بصوا يا جماعة ركزوا معايا اهوت اهو يا جماعة. الكربيراتير هنبدأ نجمع في الكربيراتير اهوت. الجولتين دولت بيركبوا هنا اهوت اهو زي ما انتوا شايفين. اهم حاجة يا جماعة الجوان يكون موجود. الجوان اللي انتوا شايفينه ده مهم قوي. ابدأ اللي انا اجمع اهوت. المكنة اهيت لتانك البنزين. بعيد شوية اهو. بصوا يا جماعة ابدأ اللي انا اجمع اهو الانكي. بصوا اهو. وابدأ اللي انا اربط. ده الانكي 4 يا جماعة، مش مهمين دول. بصوا اهو. وابدأ اجمع وقربت اهو. بصوا يا جماعة ركزوا معانا اهو. ابدأ اجيب البنزين، تانك البنزين اهو، خرطوم الاسمر زي ما احنا قلنا في الفتحة دي. بصوا عشان تشوفوها بس، الفتحة دي اهيت. بصوا يا جماعة اهي الفتحة. وادي الخرطوم الراجع اللي هو الشفاف ده هنا
تمام. وابدا ان انا يا جماعه احضر بنزين. زي ما انتم عارفين بنحضر من ايه؟ الكركه اللي تحت دي. بصوا الكركه ديت عشان برضه تاخدوا بالكم منها اهو يا جماعه. بصوا يعني الكركه اهي. ابدا ان انا احضر. بصوا تمام. ابدا ان انا ادور تمام. هبدا ان انا ادور واشد يا جماعه. زي ما انتم عارفين ما علمتكم في الفيديو الاولاني او هوريكم في الفيديو الاولاني اللي انا في الموتور بارد خالص في بدايه التشغيل بقفل الهواء تمام، وابدا ان انا اشد. بصوا يا جماعه ركزوا معانا اهوت. هنمسك الموتور نثبته كده نبدا نشد. بصوا يا جماعه كده يا جماعه دورنا الموتور وثبتنا الكركبين شغال كويس. تمام. اتعلمنا النهارده يا جماعه ازاي نصلح الكربوراتير وازاي نفكه وازاي نركبه. متنسوش يا جماعه الاشتراك في القناه. السلام عليكم ورحمه الله.